موديل جديد يدخل تونس من علامة كوجي موتور، سكوتر ATR 125، لوك ADV، écran TFT 5 pouces، 15 chevaux، 14 نيوتن متر، انجكسيون، refroidissement liquide وبرشا اوبسيونات اخرى مسنستنا بها ميجا سيكل. لكن الجديد هو انه سكوتر هذا باش يجينا ابريد، معناها في استهلاك الوقود باش يكون اقتصادي برشا. الفيتاس ماكس 122 كيلومتر في الساعة، والقطايع متوفرة قبل ما يتوفر الموديل في الشوروم. وإذا تحب أكثر معلومات على بقية الموديلات والماركات الموجودة في السوق التونسي، ادخل على الموقع actumoto.tn، هو السيت كومباراتور دو بري موتو في تونس. actumoto.tn